ممكن انه يمسك تليفوني انتوا فاهمين ولا يمسكوني انا عمال استنى
طبعا في حتة هنا اهي، وهنا كده في كام تنعيمة كده صغيرة. كل ده كده عايز يتنعم كويس عشان يبقى زي السليم اللي فوق اهو. تمام. طبعا هننعمه كده على قد ما نقدر ان شاء الله، بحيث انه يبقى شكله احسن من كده. طبعا هو عشان هنا ده حز ده جامد مبهدل الرفرف، فاحنا ان شاء الله هننعمه على قد ما نقدر لحد ما نجيب النهاية بتاعته خالص بإذن الله. نصور لكم بعد ما يخلص خالص ان شاء الله بإذن الله. كده احنا الحمد لله على قد ما ربنا قدرنا عملناه على البارد. هو الحز ده بس كده هيترمى على قده ان شاء الله، مش هيبان فيه اي حاجة خالص.